صباح النور الأصدقاء ومرحبا بكم في حصة جديدة من سلسلة دروس لا أينز. دونك كيف ما خليناها في الحصة السابقة، دونك اللي كنا شفنا كنظن الصفحة اللي كنا شفناها هي هذه آخر صفحة. دونك كنا خدمناها. دونك أنا داير غير تصاور لحقاش الكتاب عندي في البورطابل ما عنديش في البيسي. دونك كندير سكرين شوت وكنحاول نصور لكم الدروس بحال ما هكا، ومن بعد كندير لكم الدروس هنايا. دونك ماشي مشكل، اهم حاجه هو اننا نفهموا شنو اللي عندنا هنايا في الدروس. فوالا دونك غادي نكبر شويه. دونك وصلنا لهاد الصفحه هادي. شنو عندي هنا؟ امكوس. اوكي، يعني في الدرس او لا امكوس كتعني كذلك في لا كلاس، في البلاصه فين كنقراو، يعني في القسم. اوكي، شنو عندي هنايا؟ Gegenstände im Kursraum. شنو كتعني Gegenstände؟ دونك Kursraum هي الكلاس روم، هي لا كلاس فين كتقراو، هو القسم. و Gegenstände هي اللي عندنا تما ديك الكلمه. دونك اول حاجه الزنجولار ديالها او المفرد ديال هاد الكلمه هادي هو Gegenstand. الارتيكل ديالها هو der Gegenstand. هاديك اللي عندنا تما كاين راها بلوغال Gegenstände. شنو كيقصدوا بGegenstand و Gegenstände؟ بيان سور كلمه وحده اللي هي Gegenstand كيقصدوا بها ان اوبجي، و Gegenstände بلوغال دي زوبجي، هما اشياء. هاد الاشياء هادي كتواجد im Kursraum، im Kursraum في القسم. اوكي، يعني فاش كيكون الاستاذ، هذا غير سونس واحد ديال هاد الكلمه Gegenstand عندها دي سونس اخرين، او لا مينيموم عندها دو سونس. ف اشاك فوا كيتستعمل واحد لو سونس اللي حنا يعني المعنى اللي حنا باغينو هو هذا، كتعني دي زوبجي. هاد لي زوبجي هاد الاشياء اللي غنشوفوها دابا هما اللي كيكونوا في القسم فاش كنكونوا كنتعلموا اللغه الالمانيه. اوكي، دونك Gegenstände im Kursraum schreiben Sie die Wörter in die Tabelle. باش نوضح لكم هاد القضيه، تابيل هو جدول، دي تابيل جدول، وماشي هو السبوره هي دي تافيل. دونك غير باش تكونوا كتفرقوا هنا شنو اللي قال لك schreiben Sie die Wörter in die Tabelle. هذا راها Aufgabe، das ist eine Aufgabe، يعني واحد ليكزيرسيس اللي خاصك ديرو. فهنا شنو اللي حاطين لك في الطابيل في الجدول؟ حاطين لك ميدين، يعني اي حاجه كتشوفها هنايا ميدين في هذا الشيء كتجي كتحطو في الطابيل هنايا في البلاصه ديال الميدين تحت منه. مثلا دي تافيل حاطينها في الميدين لحقاش غادي يكون خدام هنايا اش كيتسمى الداتا شو، و كيطلع لك دي فوتو، كيطلع لك شحال من حاجه. دونك محسوبه على الميدين. شرايبن حاطين دي غادير قومي، دونك عندها علاقه بالشرايبن. دي غادير قومي هي القومه باش كتمسح، يعني المبحث. بيوشر، شنو اللي غادي يجي هنايا في بلاصه بيوشر؟ دونك عندك ثلاثه ديال الحوايج، ميدين شرايبن وبيوشر. اوكي، ميدين شرايبن وبيوشر. الميديان راه هنايا كيف ما كنشوفوا غيكون عندنا سي دي بلاير، غيكون عندنا دي في دي بلاير، غيكون عندنا بزاف ديال الحوايج دي فيرنزير. غادي نشوفوا هادشي كامل وغادي نكلاسيو، ولكن اول حاجه غادي نشوفوا هاد الاسماء كاملين ونشرحوهم ونعرفوا لي زارتيكل سميتو الارتيكل ديالهم. اوكي، فوالا. دونك
بالنسبه لهاد السميات اللي كاينين هنايا مثلا اللي عندهم هذا تقدر تقراه سواء بالونجلي بغيتي تقراه حتى بالطريقه بالالمانيه راه ماشي مشكل، ولكن كتقدر تقراه بالونجلي. يعني الا مشيتي طابيتي في جوجل سيرتو هنايا والشرح بالالمانيه، يعني على اساس الديفينيسيون دار بالالمانيه البيدويتونغ، غادي دير باش تسمع الفونيتيك غادي تسمع لك دي في دي بلاير، دي في دي بلاير. اوكي، der Fernseher، der Fernseher. دونك الفيرنزير راك يعرفوا كل شيء هو تلفازة. اوكي، فهذا هو المعنى ديال der Fernseher. دي تقدر تقول لها دي فاودي ولا دي في دي، انت اللي ارتحيتي فيه كيكون مفهوم. دونك غير هاد الاستثناءات، دا سي دي بلاير ولا دا سي دي بلاير كيف ما بغيتي. داس كورسبوخ، داس كورسبوخ هذا هو الكتاب ديال الدرس، يعني الكتاب اللي كتشريه مثلا ضعف كومباكت راه كورسبوخ. اوكي، وكاين حتى اربايتسبوخ. اللي بغيت نقول لك هنايا بان هذه الكلمه مركبه، ولحقاش داس بوخ داكشي علاش الكلمه الثانيه دائما الارتيكال ديالها هو اللي كتاخذو، هي اللي كتاخذو الكلمه المركبه. يعني داس كورس بوخ الارتيكال ديال بوخ كتاخذو هاد الكلمه كامله كورس بوخ. اوكي، der Bleistift، der Bleistift. البلايشتيفت، بلايشتيفت هو قلم الرصاص، هو قلم الرصاص. شنو عندي هنايا؟ نزل نطلع شويه. اوكي، der Radiergummi، der Radiergummi اللي هي القومه كيف ما قلنا ممحات. شنو اللي كاين حداها؟ der Textmarker، der Textmarker وهو داك الفتخ اللي اللي شفنا البارح كتماركي به، كتلون به البلاصه اللي نتايا باغيها محتاجها ولا فيها مهمه ولا شي حاجه. شنو عندي عاوتاني؟ دا كمبيوتر، دا كمبيوتر. اوكي، فكيف ما قلت لك كطابي في جوجل السميه كدير بيدويتونغ ولا ديفينيسيون، كتسمع الفونيتيك وكتسمع بالضبط كيفاش كتنطق هذيك الكلمه. دا نوتيت تسيتل، دا نوتيت تسيتل هادو هما دوك الوريقات الصغار اللي كتكتب فيهم. نوتيت تسيتل كيكونوا وريقات صغار كتقدر تعلقهم في الباب ديال الثلاجه، في الباب في الباب كتعلقهم في البيرو حداك، كتكتب فيهم الاشياء المهمه، تعلقهم في البيسي، فهمتي، كتلصقهم فيما بغيتي وكتكتب فيهم الاشياء المهمه، كتنوطي فيهم الاشياء المهمه. داكشي علاش كيتسموا دار نوتيت تسيتل. والكلمه الثانيه هذه مركبه من جوج، هذه الكلمه مركبه من جوج كلمات نوتيت و تسيتل، والارتيكل ديال تسيتل هو دار، داكشي علاش الكلمه خدات الارتيكل ديال دار نوتيت تسيتل. دار كوغل شرايبه هو ستيلو، الكوغل شرايبه هو ستيلو. اوكي، دار كوغل شرايبه. انا الافكار نخليها لكم لانها سهله، اهم شيء هو تفهم هادشي. ملي كتفهم هادشي كتعرف فين غادي تحطو. داس بابير الاوراق، داس بابير. اوكي، داس فيرتابوخ، داس فيرتابوخ. الفيرتابوخ الاصدقاء حتى هي كلمه كتكون من جوج ديال يعني اسم مركب وفيها فيرتا اللي هما الكلمات وفيها بوخ اللي هو الكتاب. والفيرتا بوخ كيقصدوا به الديكسيونير كي هو القاموس. داس لحقاش الكلمه الاخرى هي بوخ، دونك ياخذ لارتيكل ديال بوخ اللي هو داس فيرتا بوخ. دار اوفرهيد بروجيكتور، دونك هذه كلمه باغي نشير لواحد القضيه. دار بروجيكتور لحقاش الكلمه مركبه دونك غادي ياخذ لارتيكل ديال بروجيكتور. بغيت نشير لواحد القضيه، كاين ما يعرف دينغليش فيرتا. دينغليش فيرتا شنو هما دينغليش فيرتا؟ هما واحد الكلمات اللي هما انجليزيين او لا
الاصل ديالها انجليزي. بحال ملي كنقول في العربيه، في اللغه العربيه الكلمه الداخله والمعربه. المعربه راه حنا كنعرفوها، يعني كتكون كلمه عربيه عندها ممكن يعني كيف ما كنقولوا الا دخلت في الكلمه عندها اعراب، ممكن تعربها ما محلها من الاعراب. الكلمه الداخله مثلا كديمقراطيه اللي جات من الاصل ديمقراسي، فهاد الكلمه هذه داخله، يعني كيف ما هي تخدات كما تقدرش تعرب كلمه ديمقراطيه، لانه هو بصفه عامه هي مفهوم في اكثر من مصطلح. اوكي، وهي كلمه غير معربه، يعني هي كلمه غير معربه، هي كلمه داخله. فكذلك كتلقى شي كلمات هنايا في الالمانيه كيتسماو كيتقراو باللونجلي، كيف ما تقدر تقراوهم كتلقاهم كيقراوهم حتى بالالمانيه. كيف ما قلت لك دي فاودي نورمالمون دي في دي و اوفر هيد دابا اللي كتشوفوها اوفر هيد بروجيكتور. دونك باش نوضح لكم كنظن كنت جابد واحد هادو كان ابلودي الفيديو اللي درت البارح، راه سالا في الابلود، راه تلاح دابا. يلا كيف لحتو على ذكر المساله ديال القناه، راه كنلوح في القناه الثانيه، راه شحال من واحد ما عرفاش، راه كاينه قناه ثانيه ديال عندي هي اللي كنلوح فيها الصفحه. دونك ندير ندخل باش تشوفوا الفيديوهات، الاسم ديالها هي نفس الاسم ديال الصفحه. هنا غتلقاو كاع الفيديوهات ديال اينز وكذلك الفيديوهات ديال البي اينز. دونك غير باش تكونوا عارفين، دونك مجموعين في بلاي ليست، ملي كتمشي للبلاي ليست كتلقاهم. اوكي، دابا غنزيد الفيديو التاسع والعاشر حتى هو، راه كاينين عندنا دابا 10 ديال الفيديوهات ديال اينز، دونك كتلقاوهم في بلاي ليست وحده. وهنايا البي اينز راه وصلنا ل 31 فيديو. اوكي، دونك فوالا. نرجعوا للدرس ديالنا. دينجليش فوتا دينو دويتش فاشتين. دونك هنا شنو بغا يقول لك؟ قال لك هاد دينجليش فوتا، هاد الكلمات اللي هما دينجليش كتعني دويتش انجليش. اوكي، دينجليش كتعني دويتش، يعني ألمانية إنجليزية، دويتش إنجليش. كتبوها تاهي كبيرة ماشي مشكل. اس تي ها كاينة تي هنايا كتعني دويتش إنجليش. أوكي، دونك هنا راه كاينة تي. فهاد الكلمات هادو شنو قالك؟ دي دويتش، يعني هاد الكلمات هادو كيفهموهم غير لي زالمون. دونك هادي ماشي بالضروري يكونوا غير لي زالمون كيفهموهم، ممكن فهموهم حتى حنايا. المهم غير بغا يقول لك بلي كاينين بزاف ديال الكلمات اللي فهمتيني كاينين يعني بحال هكا هما بالونجلي وكيف كيتستعملوا، يعني ولاو كلمات داخله في الالمانيه ولاو كيتستعملوا بزاف. Die deutsche Sprache ist voll von englischen Wörtern، يعني اللغة الألمانية راها عامرة بالكلمات الإنجليزية und Redewendungen، العبارات الإنجليزية كذلك. Einiges ist aber kein richtiges Englisch، بغا يقول لك غير هو راه ماشي English يعني ماشي richtiges English، sondern Denglisch. Englische Wörter oder Redewendungen, die auf Englisch entweder anderes verwendet werden oder sogar gar nicht existieren. دونك غير بغا باش تفهموا انه كاينين هاد الكلمات هادو اللي هما ماشي ganz genau English، يعني ماشي English ولكن كتلقاهم بزاف وكيتنطقوا، سوا بغيتي تنطقهم بالانجلي سوا بغيتي تنطقهم هما كيف ما هما كيتنطقوا بالالمانيه، يعني بالطريقه ديال النطق ديال الحروف الالمانيه. دونك هذه غير واحد المساله تقدروا كطيحوا كتلقاو بزاف ديال الكلمات بحال هكا باش تفهموا هذه القضيه هذه كتسموا دينجليش فورتا. اوكي، نرجعوا فين وصلنا. دي تافيل شرحناها ديجا اللي هي السبوره. فوالا، دونك الاوفكاب ديالكم هو ان كل حاجه تحطوها في بلاصتها.
غنكملو وغنجيو لهاد الكورس شبراخه. اوكي كورس شبراخه. فهنا عندكم واحد الاوفغابه في هاد الكورس شبراخه. arbeiten Sie mit dem Wörterbuch. دونك جبت ديكسيونير. was passt nicht شنو اللي ما كيتناسبش ا بي ولا سي. واش الأ دونك هما عاطينك مثلا في واحد في الاختيار الاول هنا رقم واحد عاطينك كورس تكست ارتيكل. شرح نتايا شوف شنو هو يعني شوف شنو هو المهم هنايا بالضبط في هاد الاوفكار. يعني شي واحد الا بغى يقرا هاد الشيء ما غاديش يستوعبها، فهمتيني؟ ما غيعرف شنو اللي باغيين يقولوا. واش عندهم هاد الكلمات نفس الارتيكل يعني دير داس دي، او لا عندهم علاقه مع بعضياتهم. هاد الاوفغابه هادي اصلا فلو كاع ما واضحه. من خلال ما كتلاحظوا هنايا هما في الاولى كاين واحد البايشبيل واحد المثال كورس تكست ارتيكل. تكست و ارتيكل عندهم علاقه مع بعضياتهم، ولكن بالنسبه للكورس تقريبا ما قريبش منهم بزاف. يعني ما عطاوش يعني هو اللي باست نيشت. هذا الكورس هذا هو اللي باست نيشت. اذا خدينا كورس لايتر هاوس اوفغابه كورس تايل نيما. الكورس لايتر هو الاستاذ، الكورس تايل نيما هو داك التلميذ اللي كيقرا اللي كيتعلم. هاوس اوفغابه يعني اكزرسيس ديال المنزل ما عندهم حتى علاقه بهم. دونك هاد الجوج هادو كتلقاوهم في القسم فهما اللي باسن، ولكن هاوس اوفغابه باستنيش غدير انكرويتسي هاوس اوفغابه. دونك هادي غير اكزرسيس اللي هو ما واضحش، ولكن المهم انا شرحت لكم كيفاش هما بغاوكم تخدموا بالديكسيونير بالفيرتابور. ولكن انا ديك الخدمه غادي نديرها وغادي نشرح لكم كل كلمه شنو كتعني، وانتم ديروا ريوسكم نفس القضيه ديال هنايا ميدين شغايبن وبيوشر. فكورس هو الدرس، تكست هو التكست، ارتيكل راكم كتعرفوه دابا، كورس لايتر هو المعلم، هاوس اوفغابه هي ليكزرسيس الواجبات المنزليه، كورس تايل نيما هو نتايا اللي كتعلم، فورت هو كلمه، زاتس هي جمله، غراماتيك هو الجرامير، ديالوج هو الحوار، زايت هي صفحه، غشبريش كذلك هو حوار. دونك غشبريش و ديالوج هنا تقدروا تانكرويتسيو زايت لان هي لي باستنيشت. دونك غشبريش و ديالوج عندهم نفس المعنى. غاوم übung aufgabe. غاوم هي غرفه، übung غرفه ولا اسباس، حتى اسباس يعني اي فضاء كتقدر تسميه غاوم، فهمتي؟ واحد ليسباس. übung و اوفغابه عندهم نفس المعنى اكزرسيس. دونك هما اللي كيتناسبوا وغاوم ما كتناسبش معاهم. عندك unterricht باوز و تابيل. unterricht هو الدرس، unterricht هو الدرس، الارتيكل ديالو دير. الغاوم كذلك راه الارتيكل ديالها هو دير. زايد راه دي. ديالوج و غشبريش كنظن داس. فانتوما غشبريش auf jeden Fall داس. قلبوا على ديالوج الارتيكل ديالها في الفيرتابور بكل بساطه. راه جوجل غادي تعطيك كلشي الشرح. مي دخل ديودن باش يكون الشرح بالالماني وتحاول تفهم وتعرف الارتيكل ديالها. باوزي دي باوزي يعني لا بوز استراحه. دي تابيل، دي تابيل هو الجدول. دونك حتى هي واضحه. غندوزو لهاد لا بارتي لهاد الايبونغ اخر. فير زاكت فاس، فير زاكت فاس. غناخدو ورقه. فير زاكت غتهبل راسك في الاول ديال الكلمه تكتب في غروس. فير زاكت فاس. شكون اللي كيقول مثلا فاس، شكون اللي كيقول هادشي، فهمتيني؟ يعني الا بغيت نشرحها عندك واش اللي كيقول هاد العبارات. عندك عبارات هنايا انت غتحدد شكون اللي كيقولهم. واش الكورس تايل نيما اللي عطاو هنايا اونتر بارونتيز هاد هاد تايشن هاد
نقولوا ولا زيمبول اللي يعطيوه تي، فهو اللي كتلقاه هنا. هذه كتعني كورس تايل نيما. هاد تي اللي كتلقاه هنايا، حيت انت خاصك تختار شكون اللي كيقول هادشي في الام كورس في الدرس. اوكي. ودا كورس لايتا، واش كورس تايل نيما اللي هو التلميذ اللي كيتعلم، اولا الكورس لايتا اللي هو المعلم. نبداو بالعباره الاولى. 1. Schlagen Sie bitte das Kursbuch auf Seite 11 auf. دونك شنو قال لك هنا؟ قال لك افتح الكتاب. Schlagen Sie bitte das Kursbuch auf Seite 11 auf. افتح الكتاب في الصفحة رقم 11. دونك هاد العبارة كيقدر يقولها كورس لايتا. كورس لايتا. اوكي، راك كتشوفوا كورس لايتا كيفاش كتكتب. وهذه اي ان ديال الفيمينينوم، يعني ديال المؤنث. الا كانت فيمينين غدير لها كورس لايترين ولا كورس تايل نيمرين. اوكي. دونك غير كيقول لك هنا. المهم اتكوشي كورس لايتا. اوكي. المثال الثاني. دونك المعلم هو اللي غيقول هاد العباره هذه. 2. Entschuldigung, welche Seite? Entschuldigung, welche Seite? دونك هذه كيقولها اللي كيتعلم. عفوا اش من صفحه. اوكي، هذا هو السؤال ديالي. عفوا اش من صفحه. دونك هذا كورس تايل نيما. دونك كتكوشي تي. 3. Wie bitte? Was ist? heißt Punkt Punkt Punkt. دونك هاد النوع ديال الاسئله هذه في بيت فاسيست ممكن هنا في هاد الحالات كنقول لك يا اما الا ما فهمش شي واحد ما سمعش مزيان ممكن يكون حتى الكورس تايل نيما او لا حتى كورس لايتا. ممكن يكون التلميذ ممكن يكون المعلم. بالنسبه لي انا في هاد جوج ديال الحالات اي واحد ما سمعش مزيان في هاد جوج ديال الحالات اي واحد ما سمعش مزيان كان سواء كان كيتكلم التلميذ او الكورس لايتا اللي هو المعلم فما سمعش مزيان كيقول في بيت. اوكي. هاوس 4 Hausaufgabe ist Übungsbuch. دونك انا راه غادي من 1 2 3 4 4. Hausaufgabe ist Übungsbuch Seite 8 Übung 2. دونك قال لك الواجب المنزلي هو غتمشي للإيبونغسبوخ يعني الكتاب ديال التمارين الصفحة رقم 8 التمرين إيبونغ رقم 2. دونك كنقولوا يا إما أوفغابا ولا تمرين ولا إيبونغ. أوفغابا ولا إيبونغ يعني تمرين إكزيرسيس. فهذا من طبيعة الحال كيقولوا كورس لايتا المعلم. wiederholen Sie das bitte. من طبيعة الحال التلميذ كيطلب من الأستاذ يعاود. واش ممكن تعاود؟ wiederholen هي تعاود. wiederholen هي تعاود. فون قصد شي حاجة. اوكي. ich verstehe das nicht. ما فهمتش هادشي. دونك wiederholen Sie bitte كيقولها حتى هو التلميذ الكورس تايلنيما. ich verstehe das nicht حتى هو كيقولها الكورس تايلنيما ما فهمتش. wie heißt das auf Deutsch. شنو كيعني هذا او شنو كيفاش كتقرا ولا كيفاش كتقال هاد القضيه بالالمانيه. من طبيعه الحال كيقولها هذه الكورس تايلنيما يعني داك التلميذ اللي كيتعلم. schauen Sie im Wörterbuch nach. كيقول ليه هذه من طبيعه الحال كيقولها الكورس لايتا اللي هو المعلم كيقول لك شوف في الديكسيونير. schauen Sie im Wörterbuch nach. الفاب اللي كاين هنايا هو nachschauen. اوكي. nachschauen هي فاش كتبدا كتقلب وكتشوف في الفورتابوخ. ممكن تستعملوه في بزاف ديال الكلمات وبزاف ديال لي كونتكست ماشي بالضروري غير الفورتابوخ. arbeiten Sie in Gruppen. هذه كيقولها الكورس لايتا يعني المعلم. خدم في مجموعات خدموا في مجموعات. schreiben Sie das Wort bitte an die Tafel. التلميذ فاش كيطلب من الاستاذ يكتب ليه الكلمه an die Tafel. دونك هانتوما كتشوفوا عباره اخرى an die Tafel schreiben. دونك هذا نومن فيرب verbindung واحد اسم وفعل كيجيو مع بعضياتهم. an die Tafel schreiben. دونك الجمله اللي كونها schreiben Sie das Wort bitte an die Tafel. اوكي. دونك هادشي كيقولوا الكورس تايلنيما يعني التلميذ
وإلا بغيت مثلا نكون جملة ich schreibe das Wort an die Tafel. اوكي دونك هنا كونت جملة، نكتب الكلمة على السبورة. was ist richtig، ما هو الصحيح؟ هذا سؤال كيطرحو الكورس لايتر، كيطرحو المعلم. شنو هو اللي صحيح؟ 13 13 erklären Sie das bitte، هذا كيطرحو التلميذ، كورس teilnehmer. 15 gehen Sie im Kurs herum. اوكي herumgehen هذا هو الفيرب، هذا هو الفيرب. دونك 15 كاين فيرب herumgehen. herumgehen كيعني انك كتمشى بحال ما كيدور على شي حاجه. اوكي انك تمشى وانت كدور، تمشى في واحد البلاصه. اوكي دونك herumgehen herumgehen هي انك im Kurs او لا gehen Sie im Kurs herum. gehen Sie im Kurs herum كيف ما كتشوفوا في الكتاب. gehen Sie im Kurs herum هي أنه الأستاذ أو التلميذ من طبيعة الحال كتجي جينزي ام كورس herum، من طبيعة الحال غيطرحها الأستاذ أو المعلم على داك التلميذ، لحقاش حتى ممكن يقول بيتر ولا فهمتي، يعني كتجي سميتو. ممكن يطلبها كذلك الكورس teilnehmer من الأستاذ باش كيكون كيتكلم وكيدور وكيشوفوه كاملين الى ما غير ذلك، وهكا كيفهموا اكثر. كيف ممكن يقول لك gehen Sie im Kurs herum المعلم اللي هو الكورس لايتر باش تكلم مع تلميذ بارتنر ديالك، صديق ديال او زميل ديال الدرس ديالك، وتكلم مع الاخر وتبادلوا المعلومات فهمتي. يعني ممكن هاد القضيه حتى هي. دونك هادو هما المعاني. فاللي كتشوفوا نتايا موغليش كديروا اللي هو يعني يقدر يديروا الكورس لايتر، هو اللي غادي يقول الكورس لايتر. اللي يقدر يقولوا غير الكورس teilnehmer هو اللي كيقول الكورس teilnehmer. وكاينين البعض كيف ما شفنا هنايا ممكن يقولهم كورس teilnehmer، كيف ما ممكن يقولهم الكورس لايتر. اوكي دونك كنكونوا سالينا. درت اكثر من 25 دقيقه، دونك خاصني نمونطي الفيديو. هاد الاخر هذا اللي زدتو 2 دقائق ولا 3، خاصني نمونطيها مع هذيك 25 دقيقه. وعاد غادي نلوح كيف ما العاده. اول بلاصه كنلوح فيها هو لاباج فيسبوك ديالي، ومن بعد كنلوح في القناه اللي هي كيف ما شفتوا زيفو فيلت الحياة بألمانيا، نفس الاسم عندها ديال عندها نفس الاسم ديال لاباج. دونك لاباج هي هذه زيفو فيلت الحياة بألمانيا. فوالا دونك نشوفكم الأصدقاء في حصة جديدة. تبارك الله عليكم. تشوس.